amid this trouble and devastation of the southern Gaza Strip. At the moment, we are at Sheikh Jabr Sheltering Center in order to begin distributing the hot meals we have prepared for the families inside to minimize their suffering and alleviate the daily painful moments. So please stay with us. شكرا لخدمة باكستان، الله يعطيهم الصحة ويرزقنا ويرزقهم يا رب. منها عادة خلينا نصون على الأطفال القلابة المساكين هذول حن عليهم، الله يحميهم ويحمينا يا رب. شكرا جزيلا لخدمة باكستان على خدمة الرز، شكرا لها جزيلا وبارك الله فيهم خير. شكرا لهم يا رب، الله يطول اعمارهم يخلف عليهم، فيش يعني سواق ولا في محتاج ولا في اكل ولا في شرب. أشكر خدمة باكستان على تطوعها ومجهودها معنا، ونتمنى انه دائما ان شاء الله يفقدونا. شكرا لخدمة باكستان على الوجبة. شكرا لخدمة باكستان على الوجبة. شكرا على خدمة أهل باكستان، بارك الله فيكم، جزاهم الله كل خير، ونرجو منهم دعمكم على طول.